السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير ومرحبا بكم معنا في لا دوزيام بارتي من لو سيستيم دانجكسيون ايسونس. في لا بروميير بارتي كنا شفنا لا كومبيسيون، دونك في لا دوزيام بارتي غادي نشوفوا لي تيت تكنيك ديال لو سيستيم. حنا كيما كنعرفوا كاملين لوطوموبيل كتكون من 3 بارتي برينسيبال. لا بروميير بارتي هي لو كوفر، لا دوزيام هي لابيتاكل، لا تروازيام بارتي اللي هي كومبارتيمون موتور. هنايا فرونتيير دي شويت ديالنا، يعني البلاصه فين كيتلوكاليزا ليا لو سيستيم، البلاصه فين غادي فين لو تكنيسيان غادي يخدم في السيستيم. دونك كيف ما حنا كنشوفوا لو سيستيم ديال لانجيكسيون ايسونس كيتلوكاليزا ليا هنايا في لو كومبارتيمون موتور. كيف ما كنعرفوا كاملين الموتور تيرميك ديالنا اللي هو هذا في هذا الشيما كيحتاج واحد لا كونتيتي داغ بليس ايسونس باش تدخل ليه. دونك هنايا في لو كادو لو سيستيم دانجيكسيون ايسونس اللي هو لو سيستيم ريسبونسابل باش يوصل ليه هذيك لا كونتيتي بواحد لا مانيير بريسيز اللي دخلها ليه السيستيم صافو دير اليمونطيه بها باش توقع ليه هذيك لا كومبيسيون باش نبرودوي لو طرافاي ميكانيك باش نقدر نديبلاسي الفيكول ديالي. دونك غادي نمشيو نتعرفوا على لي ديفيرون تيب ديال لو سيستيم، نعرفوا مناش كيتكون اكسيتيرا. Donc, solution technologique. On dénombre deux architectures selon le nombre et l'emplacement des injecteurs. L'injection multipoint, système le plus répandu actuellement, elle dispose d'un injecteur par cylindre fixé sur le collecteur d'admission juste avant la soupape injection directe, ou fixé sur la culasse du bouchon dans la chambre de combustion, injection directe. L'injection monopoint, comme son nom l'indique, ce système dispose d'un seul injecteur situé avant le papillon de gaz. Donc باش نفهموا هادشي كامل، انا قبل ما نبدا الفيديو كنت صايبت واحد السينوبتيك كتاكسبليكي لي هادشي وكتوضحو بواحد لا مانيير تري بريف تري كلاريفي باش اي واحد غادي يشوف لا فيديو غادي يفهمها مزيان وعمره ما غادي ينساها. دونك حنا كيف ما كنعرفوا لي سيستيم دانجكسيون ايسونس بطبيعه الحال لاتر اومان ماشي وصل نيشان داز لو سيستيم دانجكسيون ايسونس. كما كنعرفوا لي موتور ايسونس هو قديم فهمتي قديم واحد شويه. داكشي علاش قبل ما يكون لانجكسيون ايسونس اللي كياليمونطي الموتور كان واحد لو سيستيم كيسابيل لو سيستيم ا كاربيراتور. دونك لو كاربيراتور هو واحد ديسبوزيتيف اللي كان كياليمونطي ليه الموتور بواحد لا كونتيتي داغ بليس ايسونس اللي كتكون ان بو بلي دون لي نورم. دونك كانت كتوفر لينا الشروط ديال الاحتراق انذاك. Mais d'après l'évolution scientifique, حنا كما كنعرفوا l'injection d'essence a fait des nombres progrès، يعني قام بواحد الخطوات بزاف وتطور بزاف. في البدايات ديالو كان عندي واحد من وراء لو سيستيم ا كاربيراتور بان عندي واحد لو سيستيم دانجكسيون ايسونس مي كان 100% ميكانيك، يعني كنا كنعتمدوا فيه على لي برينسيپ دو لا ميكانيك اي لي برينسيپ ديال الهيدروليك. دونك من بعد لانجكسيون ميكانيك زدنا لواحد لو سيستيم دانجكسيون ايسونس اللي هو كان ميكس، يعني كان كيميكسيد ما بين لا ميكانيك اي الالكترونيك. واحد شويه زدنا تقدمنا واحد شويه زدنا لواحد لو سيستيم لي 100%، هاد لو سيستيم لي 100% الكترونيك. دونك واحد لو سيستيم 100% الكترونيك، يعني فيه غير الكترونيك توقع لا جيستيون كامله الكترونيك. حنا ما غاديش نهتموا بهاد لي دو سيستيم ميكانيك ميكس، مي غادي نهتموا لو سيستيم اكطويل يعني اللي مانستالي في الطوموبيلات الحديثه. دونك هاد لو سيستيم كما قلنا كاين عندنا الميكانيك وعندنا الميكس وعندنا الكترونيك. كما قلنا غادي نركزوا على الالكترونيك. كما حنا كنعرفوا الانجكسيون الكترونيك الدور ديالو فيه واحد دو تيب. لا بروميير تيب اللي هو l'injection monoppoint يعني الكترونيك monoppoint. لا دوزيام تيب اللي هو ملتي بوين. دونك انا باش نفهم هاد لي دو تيب غنمشيو نشوفوا واحد لو شيما اللي كيكسبليكي لي هادشي 100%. دونك حنا هنا كيف ما كنشوفوا عندي l'injection électronique. Donc il existe deux types d'injection, le système d'injection monopoint et le système d'injection multipoint. Monopoint ça veut dire mono هي واحد بوين يعني نقطه واحده. كما انا كنشوفوا في هذا لو شيما عندي هنايا واحد انجكتور واحد اللي هو هذا. دونك هذا الانجكتور كيف ما كنشوفوا
افون لو بابيون دو غاز، يعني قبلها، واللي هو انجيكشيت وكيمشي لهاد الميلونج اللي انجيكشا بطبيعه الحال ليسونس ولاير اللي داخل كيتخلطوا وعاد واش كينزلوا ليها لي سيلندر ديالي. دونك افون هادي هي لو بابيون دي غاز، هي هادي هذا الكوليكتور ديال لادميسيون. دونك لانجيكتور انجيكشا قبل لو بابيون دي غاز، بطبيعه الحال كيمشي هادشي مع الكوليكتور كينزل ليها لي سيلندر. هذا هو سكون ابل لانجيكسيون مونوبوين. دونك لا دوزيام تيب اللي عندي هو لانجيكسيون ميلتي بوين. كيف ما هنا كنشوفوا ميلتي بوين صافي دير عندي بليزيور انجيكتور. ها هو لانجيكتور واحد، لانجيكتور جوج، لانجيكتور ثلاثة، اي لانجيكتور أربعة. دونك 4 ديال لي زانجيكتور حقاش عندي 4 ديال لي بيستون، يعني 4 ديال لي سيلندر اللي هما هادو. كيف ما انا كنشوفوا الفرق ما بين لي دو تيب راه بين يعني واضح. هذا مونو بوين حقاش فيه انجيكتور واحد، هذا ميلتي بوين حقاش فيه بليزيور انجيكتور. دونك نرجع للخطوط ديال هادشي اللي كنا كنتبعو فيها، يعني السينوبتيك اللي كتخليني نزيد اكسبليكي. كيف ما قلنا عندي هنايا واحد دو ديفيرون تيب اللي هو هذا مونو بوين، وعندي ميلتي بوين اللي هما بجوجهم كتعتبروا دي انجيكسيون الكترونيك ولا لا جيستيون ديالهم الكترونيك. دونك في المونو بوين بطبيعه الحال واحد السيستم مابقاش كيتستعمل دابا تقريبا بريسكو قرب الغرض، يعني قليل غيشي غتلقاه في دي فيكول اللي قدام شويه. دابا ولينا كنستعملوا الاكثريه الميلتي بوين. دونك في لانجيكسيون ميلتي بوين هو بالدور ديالو في واحد 3 ديال لي شيب برينسيبال. بروميير شيب هو باراليل سيمولطاني، ça veut dire injection essence électronique multipoint parallèle simultané. La deuxième type هو semi séquentiel. La troisième type هو séquentiel. شنو هو la différence entre هاد لي 3 types بين واضح. دونك هنا parallèle simultané كيف ما حنا كنعرفوا لو مو simultané كتعني في ان واحد. دونك هنايا دوك لي زانجيكتور اللي كنا كنشوفوا دوك 4 لي زانجيكتور كانجيكتيو ليا او ميم طون، صافو دير هادوك لي زانجيكتور كتوقع لانجيكسيون او ميم طون، يعني بولفيريزاسيون ديال الكاربيرون في دقه واحده، يعني بحال ما هكذا بالدارجه كنقولوا لا في دقه واحده، يعني او ميم طون في ان واحد. سومي سيكونسيال بطبيعه الحال سومي سيكونسيال صافو دير سومي كتعني النص، يعني مثلا عندي 4 لي زانجيكتور غادي انجيكتيو جوج ما غاديش انجيكتيو. هذا هو السومي سيكونسيال بعجاله، يعني النص ديال لي زانجيكتور انجيكشيت والنص الاخر ما انجيكشيش. عندي 6 ديال لي زانجيكتور، 3 غادي انجيكتيو 3 ما غاديش انجيكتيو اكسيتيرا. دونك لا ترويزيام تيب اللي هو سيكونسيال واللي هو البلي يوتيليزي اكطويلمون، يعني هو اللي كتستعمل دابا حاليا في تقريبا في كاع الطوموبيلات اللي غادي نلقاو موديرن اللي فيهم سيكونسيال 100%. هاد لانجيكسيون سيكونسيال هو واحد لانجيكسيون تري بريسيز، يعني ما كيضيعش ليها لا كونتيتي ديسونس اللي كتانجيكتا، يعني بحيث انجيكتور باغ انجيكتور، يعني لو طون فين كيكون لا فاز موتور او بيان لو طون ديال الكومبريسيون تما كاين هاد الكالكيلاتور كتعرف بان هنايا كاين لا فاز ديال الكومبريسيون كتكوموندي ليها لانجيكتور كي انجيكتي في هذاك لو طون. دونك هنا كنقولوا انجيكتور باغ انجيكتور، يعني كل انجيكتور كي انجيكتي في لا فاز ديالو بعجاله. هذا هنا يعني اون بغيف هادشي كيف ما كنشوفوا هنايا. نعاودوه من الاول، قلنا له سيستيم دانجيكسيون ايسونس مره من عده مراحل. المرحله الاولى اللي هي داز من لا ميكانيك، يعني كان سيستيم 100% ميكانيك. المرحله الثانيه داز من لو سيستيم ميكانيك لواحد لو سيستيم ميكس، يعني اللي كيجمع ما بين لا ميكانيك وكيجمع ما بين الالكترونيك. دونك هذا هو لو سيستيم ميكس. واحد شويه من الميكس دزنا لانجيكسيون 100% الكترونيك. دونك هاد لانجيكسيون الكترونيك اللي قلنا حتى هو الدور ديالو فيه واحد لي دو غران تيب اللي هو لانجيكسيون مونو بوين لانجيكسيون ملتي بوين. كيف ما قلنا في لانجيكسيون مونو بوين هو انجيكسيون كيكون فيه ان سول انجيكتور، يعني انجيكتور واحد اللي كيكون فيه اللي كيانجيكتي افون لو بابيون دو غاز. هو هاد لانجيكسيون تقريبا ما بقاش كيتستعمل حاليا على حد العلم ديالي، يعني ما بقاش كيتستعمل لدرجه انني عمرني نشوف شي فيكول. دونك لانجيكسيون ميلتي بوين اللي هو لانجيكسيون اكطويل بلي يوتيليزي اللي هو اللي كيتستعمل تقريبا في العالم كامل. هاد لانجيكسيون ميلتي بوين فيها
دي نومبر انجيكتور، يعني فيه بزاف ديال لي زانجيكتور. وبطبيعة الحال حتى هو كينقسم لواحد لي ديفيرون تيب الاول هو باراليل سيمولطاني. كما قلنا توت لي زانجيكتور سون انجيكتي اون ميم طون، يعني كي انجيكتيو ليا في دقه واحده. سومي سيكونسيال يعني 2 باغ 2 3 باغ 3 سولون لي نومبر ديال لي سيلندر اللي عندي 4 غادي انجيكتيو جوج ما غاديش انجيكتيو، عندي 6 غادي انجيكتيو 3 و3 ما غاديش انجيكتيو. دونك دزنا السيكونسيال اللي قلنا تري بريسيز في لا جيستيون ديالو، لدرجه وصلنا كل انجيكتور كي انجيكتي في لو طون موتور اللي عنده، يعني انجيكتور باغ انجيكتور. في لو كالكيلاتور كتعرف ان مثلا هذاك لو سيلندر راه فيه كومبرسيون، كتكوموندي ليا الانجيكتور كي بيلفيريزي الكاربيرون ديالي. بطبيعه الحال هاد التقنيه مكنتني من انني غادي نقص دي زيميسيون بوليون، وغادي نقص لا كونتيتي ديال ليسونس اللي كنت كنانجيكتيها في الاول. بهذا يعني وقعت لي واحد لابيز دو كونسوماسيون، يعني خفت الكونسوماسيون ديال ليسونس ديالي وميم طون خفت لا بوليسيون ديالي. هادشي غادي نشوفوه اون ديتاي في لي زوتر بارتي اللي جايين. دونك استودعكم الله الذي لا شطيء ودائعه، والى اللقاء في الفيديو القادم.